أليخاندرو غارناتشو. لم يخفي النجم الأرجنتيني يوما إعجابه الكبير برونالدو، معتبرا إياه مثله الأعلى حيث يحرص على تقليده. فمثلا مع مانشستر يونايتد اختار الرقم 17 على غرار كريستيانو في بدايته مع منتخب البرتغال، وقام بتقليد احتفالاته في أكثر من مناسبة، أبرزها احتفال سي الشهير واحتفال الجلوس على لوحة الإعلانات أمام المدرجات. كما سبق لغارناتشو نشر صورة مع صاروخ ماديرا في أبريل 2022 مع تعليق يصفه بأفضل لاعب على مر العصور. ووصل عشقه لكريستيانو إلى حد ارتداء ملابس تحمل علامته التجارية، وظهر وهو يتدرب مع شقيقه الأصغر مرتديا قميص النصر السعودي. يبدو أن ذلك الإعجاب الشديد ألقى بظلاله على علاقته بمواطنه ليونيل ميسي، حيث تجلى ذلك في فطور العلاقة بينهما أثناء استدعاء نجم اليونايتد لصفوف التانغو. وفي هذا السياق تحدث الإنجليزي ريو فيرديناند عن أن ميسي يزال متابعته لغارناتشو على إنستغرام حسب ما أخبره الأخير بنفسه، وذلك بسبب إعجابه المستمر بكريستيانو. لكن شقيق غارناتشو كذب كلام فيرديناند، مؤكدا أن ميسي لم يتابع شقيقه من قبل. حاول غارناتشو التخفيف من ذلك الجدل حيث نشر صورة مع ميسي وكتب عليها القدوة، لكن ذلك الجدل حول فطور علاقة ميسي وغارناتشو عاد للواجهة بقوة خلال كوبا أمريكا الأخيرة، حيث نشر أحد رواد موقع إكس فيديو بدا فيه لاعب اليونايتد وكأنه يتجاهل بكاء ميسي ولا يتعاطف معه خلال التواجد الأخير بجواره على مقاعد البدلاء عقب إصابته واستبداله. استغل غارناتشو تلك الواقعة للرد مجددا، حيث قام بنشر صورة مع ميسي بعد صفيرة النهاية والتتويج باللقب، محاولا إزالة أي شكوك حول علاقته بالبولغا. وآخر محاولته لإنهاء الجدل كانت عندما قام مؤخرا بنشر صورة من قاعة التدريب الخاصة به، حيث ظهرت على الجدران صور لميسي إضافة إلى صورته الشخصية وصورة رونالدو بقميص اليونايتد.